بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا صحة جيدة وفي احسن الاحوال. بغيت نشوف تيك توك غبروا فيه مالين اللحسه ومالين القويلبات. ملي نسمعوا هذيك السيدة اللي في مراكش تشدات، على حسب ما كيقولوا انها كدير القديره وكدير القويلبات وهداك الشيء باش تولي عند الناس الهردوسيه. ايوا واش غنقول لكم، الله يسمح لكم وخلاص. دابا البنات، كيفاش بنادم ما يتقبلش راسو كيما هو؟ علاش بالضرورة خصني نغلط هاد الجيم، خصني نغلط هنا؟ بغيتي تغلطي غلطي بالحوايج اللي طبيعيين، غلطي باللوز بالكركاعيه. اما انت كتاخدي ديك اللحسه ما عارفاش شنو جايرين فيها. واخا تيحلفوا لكم، كاينين البنات الناس اللي كيديروا فيها داك الفانيد ديال اوكيبي، وقيله ديال اوكيبي، كاين اللي كيديروا فيها داك الفانيد ديال هادوك الناس اللي ديال الثقه، كاين اللي كيدير فيها دردك وتيعطيه للناس وتيبدا يحلف ليهم باللي راه هذاك الشيء مواد طبيعية، وهذاك الشيء راه غير اللوز والكركاع. وهذا منين اللوز والكركاع ديريه في دارك، عوض ما تشريها ب 4000 و 6000 و 10000 ديريها في دارك اختي، راه بتخرج لك اكثر من ديك البواطه اللي بغيتي تاخذي من عندهم، وتستعملي هذاك الشيء اللي طبيعي وفي نفس الوقت اللي كيزيد في الوزن واللي تقدري انك تغلطي به كلك. ماشي اي وحده سولتيها، هما كما قالت واحد السيدة، قالت لهم هما كلهم راه دايرين الشفط ودايرين مشاو قادو la taille عند الطبيب وتيجيو تيتنزلوا عليكم البنات وانتم كتيقوا. ودابا السيدة اللي لقاو فيها الدود مسكينه في على بلاصة القويلبات، انا ما فهمتش هذوك القويلبات يعني علاش تدخلوهم، ما عرفتوش شنو فيهم، ما عرفتوش المواد اللي فيهم. يا البنات يهديكم الله، يهديكم الله، ما تبقاوش تابعين اي حاجة دارها بنادم، ما تبقاوش اي حاجة دارها بنادم، اي حاجة شفتها بغيت ندير بحالها. انا شفت هذه عندها la taille مقاده، حتى انا بغيت نقاد la taille. واش انت بغيتي تهلكي صحتك باش تمشي تقادي la taille؟ وداك الشيء اللي عطاك سيدي ربي عطاه لك. ما تبقاوش تنزو على راسكم البنات، داكشي اللي عطاك الله عطاه ليك، واخا بغيتي واخا كرهتي. راه الا ما بغاكش سيدي ربي تغلاظي، راه واخا تاكلي 10 من هذوك الحسات وهذوك القويلبات. انا دوك القويلبات ديال العشوب وسخانه البنات، يعني كيداروا في نتوما عارفين فين كيداروا باش الانسان انه يغلاظ. واش هذاك سميتو المخرج البنات، راه الانسان كيخرج منه، راه المصارن كيتسرحوا منهم، كيتنفسوا منهم شحال من حاجة، وانتم كتجيو كتدخلوا القويلبات اللي قالت لكم هذه تنزط عليكم، كذبات عليكم، هاد القويلبات دايرين هاد القويلبات، هما غابرين. شفتوا هاد الايامات ساكتين والله الا ثقلوا، عرفتي ما بقاوش يدوروا عندي في التيك توك، تنقلب عليهم ما لقيتهمش، وغطسوا غطسه وحده. ايوا كملوا على خدمتكم، ياك كنتو déjà كانوا بعدا تيطلعوا لي انايا كندوز فيديو جوج تيطلعوا ليا، دابا اليوم راه ما طلع ليا حتى واحد، من الصباح وانا كنقلب عليهم. دخلت كاع اللي عندهم لا سميتو la page ديالهم في التيك توك ما تلقاهمش يهضروا على هذاك الشيء. علاش ما تتهضروش عليها البنات؟ صافي ولا خفتوا على راسكم، خفتوا على راسكم ياك، وما خفتوش على بنات الناس. البنات الله يهديكم، راه تقبلي راسك كما انتي، راه اللي بغاك غيبغيك كما انتي، لا غليظة لا رقيقه لا ضعيفة لا طويلة لا قصيرة لا كحلة لا بيضة لا حمراء، راه اللي بغاك غيبغيك كما انتي. ما تبقاوش اي حاجة شفتوها دخلوها لذاتكم، اي حاجة شفتوها دخلوها لذاتكم وتخسروا عليها الزباب الفلوس باش تهلكوا صحتكم. لا البنات ما تهلكوش صحتكم، وفراسكم هذيك القديره حتى هي اللي كيضربوا. انا راه واحد، انا السيدة ساكنة حدانا راه كضرب، كدير القديره حتى هي، عرفتو راه تتولي اللحم هاريه، راه ما باقيش يوقف اللحم، ما باقيش يبقى اللحم واقف. نتوما ما كتفكروش في هذاك الشيء اللي من بعد، كتفكروا غير في هذيك الساعة في هذيك الدقيقة انكم خصكم ضروري تكون عندكم la taille وخص ضروري، علاه بالضرورة الشخص خصو يشوفكم. ما تقوليش لي راه تنتزينوا راسنا، حيت ما يمكنش اصاحبتي انك بغيتي تكدل راسك من اللور، ما قدرتش حتى نقولها، لا سمحي لي، بغيتي تقادي راسك قادتيه من الاول حتى الاخر، من وجهك يتنفخ ليك يتقاد ليك، من يدياتك رجيلات كلشي. نتوما علاش اهم حاجة عندكم هي هذيك البلاصة، انكم بغيتو القويلبات باش تغلطوا بهم. واش بيتو لاله الحسه نجيبها ونقادها في داري ونقادها بيديا، نعرف على الاقل شنو فيها شنو مقاده فيها، وديك الساعة مواد. الطبيعيه. الزنجلان كيغلظ، اي حاجة كتغلظ يعني وما فيهاش، ما عرفتيش يعني انت عارفه. دابا مثلا جنجلان ودانون ها هما كيغلظوا، جنجلان ودانون عادي. اما اللحسه تيقولوا لك اللحسه مقاده بالزيت الدروه، مقاده ما عرفت علاش هذاك الشيء، وبالعسل الحر. بيشريو هما العسل الحر باش يقادوا به ليكم نتوما اللحسه من نيتكم. العسل الحر، العسل الحر وبتقاد به باش دير لك انت بواطه ب 4000 ريال ولا 6000. ها من نيتكم؟ وحق الله يا البنات خاصكم العقل، ديروا العقل شوية لراسكم، العقل ديروه لراسكم شويه، ديروا العقل لراسكم. وشوفوا الاغلبيه، شوفوا الكور، على الكور يا اختي عندهم شي هردوسيه كاملين رقيقين، تلقايهم سبحان الله من القدام عادي وغاديه وبخير ومفتخر بها. داك اللي غادي معاهم مفتخره براسها، مفتخره لاله براسك كما نتيا. ما تبقاوش تابعين عباد الله بلا طيل، لا هادي عندها، لا خصني حتى انا تكون عندي. راه داكشي اللي عطاك الله عطاه لك، راه طيري تنزلي تهبطي ما تخلي ما ديري، راه داكشي اللي عطاك الله عطاه لك. راه قالتها سكينة غلامور، قالت لهم والله ما كاينه شي حاجة كتحيد الكرش. قالوا لها شي وصفه ديال تحيد الكرش، قالت لهم بن موسى، الدكتور بن موسى هو اللي تيحيد الكرش. الدكاترة اللي كيديروا الشفط هما اللي كيحيدوا الكرش، وهما اللي كيديروا كيحيدوا من هنا وكيزيدوا هنا، هما اللي كيديروا. راه هذوك الاغلبية تلقايهم دايرينهم عند الطبا، وتيجيو تيقول لك باش غلطت، هي اللحسه، هي اللحسه، من نيتك هي اللحسه والقويلبات. ايوا دوك القويلبات اختي راه سخان ومازال تيتشرطوا، تنبيعوهم ب6 دراهم الحبه، 5 دراهم الحبه. واليوم غبر ليهم لاطر. انا بعدا راه ما شفتهمش، راه كنقلب عليهم في تيك توك راه ما بانوش ليا. نتوما الا بانوا لكم وريهم ليا، اقسم بالله ما لقيتهم، ما عرفتش فين غبروا، ما عرفت يا اختي. ديروا عقلكم ونشوفكم فيديو جديد. تهلاو فراسكم وبسلام عليكم.